السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما عودناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم موديل كراميلا خوتي، عادت ولات بقوة في محل أثاث ثقة. خوتي اضربوا فيها المحا دوك نوصفوها لكم. مرحبا بكم. بعد ما ضربتوا فيها المحا خاوتنا ان شاء الله تكون عجبتكم. وكما نقول لكم خاوتنا تحتوي على deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes كما راكم تلاحظوا فيها. عندكم مرفوده على القاعات ما تقدروا تسيقوا تحت هكذا. le haut تاعها فيها deux spots كما راكم تشوفوا. خاوتي avancez معايا شوف كما شفتوا la finition تاعها خوتي، صدقوني اللي ما يعرفش ال bois يحسبها hêtre. خوتنا finition تاعها ما شاء الله خوتي، فيها ال design هذا ال petit motif لهنا كما راكم تلاحظوا فيه في الباب خوتنا. ال poignée تاعها ما شاء الله خوتنا. هذا هو الباب لي ouvrant كما راكم تشوفوا فيه. نحبطوا تحت خوتنا les pieds تاعها طالعين على القاعات ما يقدروا يسيقوا تحتها هكذا. نروحوا لل milieu تاعها خوتنا، فيها الزاج تاعها ب l'incision، فيها petit carreau fumé كما راكم تشوفوا فيها خوتنا. وعلى اليسار كيف كيف juste في ال milieu خاوتي كيما راكم تشوفوا. واش كاين على اليمين كاين على اليسار خاوتنا. ان شاء الله يكون عجبكم الشكل الخارجي تاعها خوتنا. راح ندخلوا لداخل بسم الله. على اليمين خاوتي فيها quatre étagères، حب يقول 5 دفات ترفد خيرك يا ربي ما شاء الله خاوتنا. نروحوا للوسط في ال milieu toujours خاوتنا. ال bas و le haut تاعها multiplié باش تكونوا على عين. عندكم فيها quatre étagères و5 دفات خاوتنا. l'encadrement تاعها كاع en bois rouge مخدومة كاع ب la 38. راح نروحوا في ال milieu خاوتي sur la gauche فيها la tringle تاعها كيما راكم تشوفوا فيها. وعلى اليسار خاوتنا واش كاين على اليمين كاين على اليسار quatre étagères plus 5 دفات خاوتنا. هذا الشكل الخارجي والشكل الداخلي تاع l'armoire ان شاء الله تكون عجبتكم خاوتنا. نروحوا لل lit تاعها في 1.60 sur 1.90 للداخل خاوتي. ومن grand dossier ال petit dossier puisque فيها petit dossier تاعها coffré كيما راكم تشوفوا، يعني تحفة ما شاء الله خاوتنا. نزيدو نروحو خاوتنا ال grand dossier تاعها، capitonnage تاعها كاع imperméable خاوتي كيما راكم تلاحظوا. عندكم فيها ال design هذا باش يجي متناسق مع الباب تاعها خوتنا. تخمم فيكم خوتنا، درنا لكم les tables de nuit تاعها، تفضلوا معنا مرحبا بكم. ال table de nuit تاعها درنا لكم قاعدة زجاجيه fumée، tiroir تاعها ما شاء الله خوتي كيما راكم تلاحظوا. l'encadrement تاعها كاع en bois rouge خوتنا، مرفوده على القاعة تقدروا تسيقوا تحتها. نروحوا للمراة الجزائرية، المراة الجزائرية تحب coiffeuse. درنا لك coiffeuse elle partagée madame كيما راكي تلاحظي فيها زوج قاعدات زجاجيه كيما راكم تلاحظوا. la coiffeuse تاعها elle partagée فيها quatre tiroirs خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيها. ال design تاعها باش يجي متناسق مع الارموار خاوتنا كيما راكم تشوفوا، مرفوده على القاعة. les pieds تاعها ثاني مرفودين على القاعة خاوتنا. ندخلوا فيها quatre tiroirs خاوتي، شوفوا ال tiroir تاعها غامق وما شاء الله خوتنا. كنتم على chambre كراميلا ان شاء الله تكون عجبتكم خوتي. ما لكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا. السعر تاع la chambre هذه 13 مليون و800، النقل والتركيب 58 ولاية خوتي، ورانا في خدمتكم. ما تنساوش les j'aime les commentaires les abonnés bien sûr. كان معكم اسامة، صحة فطوركم وبارك الله فيكم. سلام.